صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وانتوا بتشوفوا فيديو النهارده. ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يخرب بيت الكومنتات اللي مليانه اعملوا روتين اعملوا روتين اعملوا روتين، اعمل لوكات ميك اب، اعمل لوكات ميك اب، اعمل لوك. يا جماعه والله العظيم والله العظيم انا ببقى نفسي اعمل بس مش بيبقى عندي وقت خالص. يعني مش بيبقى عندي وقت. ولكن تعالوا معايا النهارده في روتين يوم كامل، وانا مش كامل قوي يعني، بس وانا رايحه الحضانه وانا بجهز نفسي. إيه اللي بقى انا بعمله، الطريق اللي انا بمشي فيه، الطريقه اللي انا بتكلم فيها مع الطلاب، كل حاجه موجوده في فيديو النهارده. بس طبعا ما تنسوش اللايك والاشتراك. يلا بينا. اول حاجه كده انا صورت لكم المنظر الخلاب الجميل اللي انا صحيت عليه الصبح ده وشفته. تاني حاجه ده بقى السكين كير بتاعي. اه، بس اكيد طبعا ما بستخدمش كل ده. انا بستخدم كام حاجه كده الصبح، دولت هوريهم لكم دلوقتي. تمام، دولت اللي انا بستخدمهم. بس طبعا يعني عايزه اشكركم جدا على كم الكومنت اللي انتوا بتكتبوها لي. ده الغسول اليومي اللي انا بستخدمه، طبعا كلمتكم عنه في كذا فيديو قبل كده. وده مش اعلان خالص ليه، لان انا معرفش اسمه اصلا. بس هو حاجه كده جباره بجد والله. وده بقى ماسك الحليب، بغسل وشي كويس جدا الاول، وبعد كده بستخدم ماسك الحليب ده على بشرتي، وبسيبه مده تتراوح من 5 ل6 دقايق، وبعد كده بغسله وببدا استخدم الحاجه اللي بعده، وهو كريم المرطب ده. برضو انا معرفش اسمه ايه. انا يعني ما بحبش اقول اسامي الحاجه، انا ممكن اكون عارفه الاسم بس مش بحب اقول اساميهم عشان انتوا ما تقولوش ده انا بعمل دعايه او اعلان. بس انا بوريكم الحاجه اصلا ان هي حاجه حلوه انا بستخدمها. بستخدمه يرطب البشره ويهديها شويه، وبعد كده بستخدم جل الصبار. كلنا طبعا عارفين فوائد جل الصبار للبشره وللشعر وكده. هو مهدئ قوي للبشرة. تاني حاجة بقى، خلصنا كده من بشرتي، دخلنا على شعري. طبعا الدنيا برد، واعذروني على اي تنهيدة او اي حاجة بتحصل في صوتي، لان الدنيا برد جدا وانا طول البرد ببقى تعبانة. زي ده انا بستخدمه على بيات، يعني بستخدمه من بالليل وبصحى الصبح اخد شاور وخلاص كده الموضوع انتهى. بس طبعا هو في الشتاء بيكون جامد قوي وعامل زي الجل، فبندفيه في حمام ميه كده وبنستخدمه. تاني حاجة بستخدمها لشعري اللي هي بقى الصبح، خلاص يعني أنا استحميت من الزيت اللي على شعري، هستخدم ده بقى الصبح. بستخدم ده الصبح وبحطه على شعري لحد ما بروح الشغل وبرجع باخد شاور وبغسل شعري كويس جدا من الزيت ده. طبعا ده مش استخدام يومي، ده استخدام مثلا مرتين أو 3 مرات في الأسبوع. تمام. والكريم ده بيتذاع عنه كتير، معايا أنا هو تمام، مع ناس تانية كتير بتشتكي منه، بس أنا معايا هو تمام جدا. بس كده، ده كده انا خلصت كل السكين بتاع شعري وبشرتي. وده بقى الاوتفيت الجميل اللي انا هلبسه، يعني اوتفيت خفيف بسيط، يعني مفيش اي حاجه اصلا يعني في الموضوع. هنا بقى ده اللوشن اللي انا هستخدمه لبشرتي. بشرتي ايه اللي انا هستخدمه لشعري، سوري، اللي انا هستخدمه لشعري. تمام. لشعري برضو. المهم ان انا بقول سوري لشعري، وانا اصلا برضو بقولها غلط، هو مش لشعري، هو لجسمي عشان يدي ريحة لطيفة بدل البرفيوم. ده كمان انا هستخدمه كمزيل، برضو عشان انا مش بحط برفيوم، والبرفيوم اللي عندي ريحتها بتبقى شاذة قوي، فبستخدم دول. ودي بقى الاكسسوارات اللي انا هستخدمها، كل ده شغل ايدي والله العظيم، شغل ايدي. وده برضو كمان هستخدمها، وهي ماتشنج مع الطرحة، وكمان فيها من شكل الشال اللي انا هلبسه. كمان الخاتم ده كان جاي لي هدية، ماي لاف كان جايبه لي هدية. كده خلصنا وهنخش على الميك اب. انا بستخدم ده بديل فاونديشن للميك اب. كمان هو خطير قوي، يعني هو مديش كفرج، هو بس بيدي تفتيح بسيط، وكمان في حاجات بتساعد ان الشمس ما تحرقلناش بشرتنا. تاني حاجة هستخدمها هو الجل ده او الليب بالم او زي ما بتقولوا عليه. هستخدمه برضو لخدودي وكمان لشفايفي، هيدي بس لون توريد بسيط خالص كده عليها. وحاجة بس واحدة اللي استخدمها لعيوني هو الكحل بس مش اكتر. وده الميك اب اللي انا بستخدمه يا جماعة، ما بستخدمش اكتر من كده. مم. طبعا سبتكم تسمعوا صوت الشارع شوية وانا ماشية، بس اكيد مش هطول عليكم لان كان صوت مزعج جدا. ولو لاحظتوا انا لابسة الشوز شبه
اسمه ايه ال الكلبوش او الطربوش، معرفش تقولوا عليها ايه، اللي كان على الطرحة عشان البرد. كنت هنا بتمشى ومستنية بقى الراجل بتاع التوك توك علشان اركب معاه واروح بقى الحضانة. وهنا ده واحنا رايحين الحضانة، منظر الشوارع كان فظيع بجد، كمية مية في كل مكان، كمية طينة. الدنيا كانت بتشتي شتا رهيب. بس طبعا انا بحب اجواء الشتا جدا، والنهارده اليوم كان جميل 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 بطريقة مش طبيعية. يعني بجد كان حلو قوي قوي قوي. الدنيا مش برد البرودة الصعبة، وكمان مش حر، فاهميني؟ وبس كده انا اختصرت لكم المكان طبعا، ووصلت بالسلامة، وانا اول واحدة بتوصل الحضانة واخر واحدة بتمشي من الحضانة. الحضانة دي حضانة لسه بتتجهز، يعني احنا بنشتغل فيها وكل حاجة، ولكنها حضانة لسه بتتأسس وبتتجهز عشان تبقى جاهزة على أكمل وجه. وواحدة واحدة إن شاء الله الحضانة هتبقى بروفيشنال وهتبقى حاجة جامدة آخر حاجة. الفصل اللي أنا داخلة عليه ده KG2، ده الفصل الكبير. هو حلو جدا برضو والعدد فيه كتير، إنما التانية دي كانت KG1 والعدد فيه صغير شوية. تمام. وهنا بقى ده الفيو بتاع الحضانة، في بقى أشجار وفي من حوالينا زرع من هنا وزرع من هنا، فلطيف جدا. هنا بقى كنت مع الطلاب بتوعي، بكتب اسم كل طالب على الكتاب علشان أشجعهم أكتر، وكمان بقول لهم إن اللي هيخرج من الدايرة بتاعة الخمسة هيبقى نوتي، هيبقى مش شاطر، وهيبقى لوزر. يعني بقعد أقول لهم كلام يشجعهم. الكلام اللي بيشجعهم ده بيخليهم في آخر يعني خلاهم في المرة التانية قدروا يظبطوا جدا ال ال الرسمة، بحيث ان هم مش عايزين يبقوا نوتي او لوزر. وممكن هم يكونوا مش فاهمين يعني ايه لوزر، بس انا فهمتها لهم، يعني فاشل، حد مش كويس والابلة بتاعته مش هتحبه. يعني ايه نوتي برضو، حد مش حلو والابلة مش هتحبه. فهم عشان يبقوا حلوين واجيب لهم بونبوني والحاجات دي، قالوا لي ظبطوا الرسمة المرة اللي بعدها. بكتب اسامي الطلاب علشان انا ببقى عايزاهم، ببقى عايزة أعرف دي بتاعة مين أو كده، عشان لما تيجي المرة الجاية أقول له شوف أنت كنت إزاي ودلوقتي بقيت إزاي، إيه الأحلى فيهم يا بيبي كده، يعني فاهمين إزاي؟ طريقة كده حلوة مع الطلاب. الحضانة حلوة جدا، الشغل فيها سهل. أنا مش صاحبة الحضانة، أنا مش شغالة فيها. تمام، أنا مش صاحبتها ولكن أنا مش شغالة فيها، بس أنا بقول إن هي حضانة كويسة جدا. وفي معايا مدرسين تانيين، وبرضه التعليم حلو جدا فيها، وبنركز شوية على التعليم أكتر من اللعب والحاجات ديت. وكمان بنلعب وبنهزر وبنضحك. يعني أنا مشاركتكوش اليوم كله، ولكن يعني بيبقى في حاجات حلوة جدا في الحضانة يعني. باقعد أنا والطلاب نغني أغاني حلوة زي أنا حروف شقية حلوة إيه، أنا حروف شقية حطيني هنا يا إله إلا الله، نسيت والله بجد. أنا حروف شقية دايمًا سايبة إيديا، ألف واو ونسقّف، دال ذال ونسقّف، ر زين ونسقّف. فبجد يعني الأطفال بيبقوا مستمتعين أوي بالحاجات دي، وبالنسبة لهم الحضانة لعب، لكن إحنا بالنسبة لنا الحضانة مش لعب، الحضانة تعليم أكتر. هنا كنت باعلّم الطالب إن اللي يخرج برّه الإطار بتاع رقم 6 فهو نوتي وخسران، ومش الأبلة بتاعته مش هتحبه ومش هتجيب له شوكولاتة. تمام. في المرّة اللي بعدها بقى بدأوا يضبطوا الرسمة بتاعتهم، ودي حاجة فرحتني جدًا إن هم استجابوا معايا للكلام ده. عايزة أشكركم جدًا بجد على كمية الcomment الجميلة اللي بتكتبوها لي، أنتم بجد ناس زي العسل والله. وكمية اعملي روتين بجد أنا هاتضرب في الcomment والّا إيه. وكمان أنا هاحط لكم الcomment دلوقتي وهاحطها لكم في أول الفيديو علشان تعرفوا أنا شُفت comment قد إيه. تمام. وهاعمل لكم والله لوكات، ولكن أنتم شايفين أنا يعني وقتي مش فاضي خالص، وقتي مشغول جدًا يعني بصراحة. ف فعشان كده يعني. هنا بقى دي طالبة جاية جديد، فأنا بافهّمها المفروض إن هي تعمل إيه أو تمشي على إيه يعني بالضبط. فهي ما كانتش فاهمة، مفكّرة إن هي هتلوِّن زيّهم، بس أنا بدأت معاها واحدة واحدة لحد ما
قدرت إن هي تضبط الدنيا، فكان لازم أقفل الكاميرا لإن أيًا كان بس لازم برضه أشوف شغلي. باي.